قالوا ناس زمان يلي في طريق الحرام مشيتي والرب نسيتي، هذي عوام وسنين ما صليتي، وعلى قصايص الحب شحال بكيتي، تفكر باللي الدنيا مهما طالت راح تفوت وانت مهما عشتي راح تموت، واذا بغيتي الجنة توب لله قبل ما يفوت الفوت. مساء الخير، مساء الفل، مساء الورد والياسمين على أحلى متابعات سمسومة القلمية. وش راكم البنات؟ إن شاء الله تكونوا فرحانين ومتهنيين وحكمتلكم وصحتكم مليحة وليداتكم مش مهبلينكم في هذا العطلة. جامل الفيديو كثروا التعليقات واشتراك في كامل قنواتي تحت الفيديو، ونبداو الفيديو تاعنا تاع اليوم. شوفوا بديت لكم بالقضية. أنا هنا بعد ما غسلت الفريجيدير وغسلت الكوزينة ورتبت هذاك لي زيليمون تاعي كما شفتوا معايا في الفيديوهات السابقة، يعني اصلا درت لكم سلسلة، يعني نقولوا سلسلة تاع تنظيفات. من اللي ريحت شوية بالمرض نط للدار كل نهار ركنة كل نهار غرفة، حتى لحقت للكوزينة، من الكوزينة زدت رحت للفريجيدار، وإن شاء الله في الأيام الجاية راح نشارك معاكم. مازال بزاف حوايج. تعرفوا الدار خدمتها ما تخلصش، يعني اصلا خدمة المرأة ما تفضش، تكملي منها تبان لك من هي، تكملي من هي تبان لك منها. هذه هي البنات. المهم قلت لكم هنا بعد ما كملت القضية اللي كان عندي كامل وغسلت الفريجيدار مليح مليح. اللي حابة تشوف الفيديو تاع الفريجيدار تدخل القناة راح تلقى كامل الفيديوهات اللي حكيت لكم عليها واكثر باذن الله، وفرجة ممتعة. بركة ما تبخلوش عليا بالجام، كثروا لي التعاليق يا البنات هكا باش يطلعوا لي فيديو، لانه القنوات طاحوا لسببين. السبب الاول اني غبت الفترة تاع المرض، والسبب الثاني حبيباتي يعني انه راني متعرضه للسينيال في القنوات هذو، في زوج تاع سمسومه 24 بنت صبوحه، وقناه يومياتي البسيطه في الريف. يعني للاسف الشديد حسبنا الله ونعم الوكيل. هذا وش نقول باش ما نتعمقش بزاف في الموضوع. تعرفوني يا البنات انايا نقلق، وكي نقلق ما نعرفش نهضر، نقول كلمه واحده حسبي الله ونعم الوكيل، والله ما تحشموا هذا ما نقوله. نرجعوا لهنا. قلنا البنات اليوم جاب لي الزوجة شوية قضيان، يعني قضيان صيفي خفيف. شوية فلفل البنات، شوية بيضنجال، شوية بطاطا، جريوات، سنارية، خيار، ولوبيا خضراء ولا فازولة، شوية دلاع. كم تعرفوا البنات كان عندي البصل ما جابليش، جاب لي شوية تاع الدجاج، مازال عندي اللحم في الفريجيدار. المهم الحمد لله، يعني مازال من بعد يزيد يجيب لي شوية قضية. نكملوا برك معايا الأخير. كاين شي صورته وشي ما صورتوش، ديفوني ننسى نخبي ديريكت ومن بعد تما ما نتفكرش باه نصور البنات. هنا كنت خبيت العظام وما على باليش شي حاجة خلاف خبيتها، من بعد باه تفكرت وليت هاني جبت التليفون وقلت خلينا نزيد نصور البنات. شوية ياغورت ديجاني خبيت منه شوية، جازوز لحظة، شوية شخشوخة تاع الشرقية. المهم كما شفتوا قهوة سكر كما اي بيت جزائري. وبعد ما لميت البنات القضيه تاعي كامل خبيت الفريجيدار في عفوا ما تلوموش عليا، خبيت الدلاع واللحمت انا في الفريجيدار باه ما يفسدوش، وما تعود اللعبه هي برد. يعني غسلت هنا شويه سلطه وشفت البورمه تاعي. قال لي الزوج ديري لنا كيما تحب حطوا فراخ حط فوق شويه كسكسي. البنات هذا النهار وكان العشاء تاع عاشوراء، بصح والله صدقوا او لا تصدقوا النهار هذا ما كانتش عندي الكونيكسيون، يعني السمانه اللي فاتت ما كانتش عندي الكونيكسيون البنات، قعدت يومين بلا كونيكسيون، على بيها ما نزلت لكمش في هذوك اليومين. مهم نسيت البنات، ما نسيت انا على بالي باللي قال لهم الاول ديرها مكتيبه، قول له خلي الغدوه نهار اكزاكت نسيت. خلا حتى روح الزوج بالقضيه قال لي انت واش بيك نسيتي باللي اليوم عاشوره؟ قلت له والله ما على بالي. قال لي نوضي الفحله مالا خبي القضيه نتاعك ونوضي ديري لنا العشاء. قلت له واش تحبني ندير كي جبت لي الشخشوخه ندير شخشوخه؟ قال لي لا انا نحب الكسكسي، ديري لي الكسكسي وشخشوخه طيبيها نهار خلاف. هيا قلت له اوكي تقبر قلبي ابن عمي، ما كان حتى بروبليم. نضت تفتفت في ساعه البنات بالزربه بركي ما تعرفوني واش نقول لكم، شفتوها كيفاه معسله، عسل يا البنات، جات تهبل. وجدت معاها شويه سلطه وشويه دلاع مع هذيك الكوكا ونعمه كريم. ربي يديم علينا النعمة والرزق إن شاء الله. وهذا البنات في النهار تاع غدوة، هذا كان عشاء تاع عاشوراء وهذا في النهار تاع غدوة. واش دارت سمسومة؟
البنات أنا كي يكون الزوج في الدار يعني يكون ماشي وخدام كيما تعرفوني نطيب على ذوقه، كي نكون وحدي شوفوا أنا كي نكون وحدي خلاص كي يكون معايا وسيم ولا فارس ولا ديك حاجة خلاف، ولا يكون عندي ضيوف ديك حاجة خلاف، بس كي نكون وحدي خلاص في الدار نتغدى أي حاجة نتعشى أي حاجة ما نطيبش طول خاصة في السخانة فهمتوا البنات. نقول خليني ننظف خليني نرتب خليني ندير حاجة خلاف، سيرتو مع أني مريضة شوي نحب ديما هيك نعطي راحة لروحي، بس كي يكون الزوج تاعي في الدار ديما نحب نطيب على ذوقه. قال لي عندي مدة ما كليتش البطاطا تاعي الكيكوت راكم تعرفوا البنات فات علينا العيد وهك وهك وهك. المهم وانا الحق مالفة نطيبها طول على الأقل شوفوا نطيبها نقول لكم كل مرة في السمانة كل سمانة نطيبها مرة. المهم قلت له معليش قال لي طيبيها لنا بالدجاج. هاي يا سيدي درت فيها مرسو تاع دجاج درت بطاطا رونديلات فلفل رونديلات بصل رونديلات سنة ولا زوز ثوم وطماطم ثنا رونديلات نديرو كسمة وزوز مغرف ولا 3 زيت والملح وحطي التوابل تاعك ووقفلي عليها وخليها تطيب يعني مشاركتها معاكم من بكري خلاص يعني ديما نشاركها معاكم وكان بزاف لي سياوها وعجبتهم. هيا وجدتها ومن بعد نط باش نبل الكسرة تاعي وجدتها وحطيتها ومن بعد بديت البنات قلت خلي تقرب شوية لوقت الغداء ونطيبها باش ناكلوها سخونة خاطر هي ما تطولش خلاص البنات هذه البطاطا روتي ما ينفع 20 دقيقة ماكسيموم طفي عليها تلقاها طابت بها بالدجاج اصلا على بالكم بلي الدجاج ما فيهش الروح خلا يعني دقيقة يطيب. ومن بعد جيت هنا جبت شوية سميد ملح خميرة وزيت وجيت نبل فيها دفيت شوية الماء برك البنات وقلت نبلها ونعجنها سور بلاص وما نخليهاش تطول بزاف ونطيبها باش تجيني مقرمشة لأنه الكسرة كنت تخليوها تطول بزاف وتحجنوها بزاف راح تجيكم يا البنات طرية تجي مليحة وشي تجي طرية. درك الكسرة الرخصاصة البنات كل واحد كيفاه يحبها كاين اللي يحبها يابسة ومقرمشة وكاين زي ما القاطو نقولوا احنا كيما القاطو وكاين اللي يحبها تكون طرية ودايبة يعني كاين ناس يديروا لها حتى البيكربونات باش يجي طرية طرية يا البنات. انا هذيك الكسرة تاع البيكربونات ما نحبهاش صراحة نحبها كسرة عادية ولا نديرها كيما هكا بس تجي شوي يابسة يعني تجي مقرمشة ما نقولوش يابسة تجي كيما القاطو كي تاكليها تتقرمش وممكن تصبح لك الغدوة تبان لك يابسة بصح كي تاكليها تلقاها تتقرمش. وكاينه هذيك الاخرى البنات اللي نعجنوها مليح ونخلوها تطلع مليح تجي يعني طريه تجي معجونه وطريه يعني تجي لاباس بيها حتى يجي مليح. مهم هنا البنات هني نعجن في الكسرة تاعي نتمنى حبيباتي ما تبخلوش عليا بجام حطوا لي جام للفيديو سواء الفيديو هذا ولا اي فيديو من فيديوهاتي البنات كي تدخلون قاعده نوريكم في صبعي البنات من الحكان تاع الفريجيدار والحكان تاع الكوزينه ما على باليش كيفاه صارت له ظفري مانيش قادره نعجن به شوفوا هنا كيفاه راني يعني نعجن ما قدرتش خلاص يا البنات والله ما قدرت نعجن به ما فهمتش كي كنت نغسل ما حسيت بوالو كي كملت البنات العشيه حسيت يوجع فيا كي جيت نشوف لقيته حمر شغل الظفر حمار لي. المهم حبيباتي قلت لكم نتمنى ما تبخلوش عليا بالجام وكثروا لي تعاليق هكا باش يطلعوا لي فيديو منها انا نتشجع. هنا البنات كنت نستنى في اللحم تاعي كان جامد كنت نستنى فيه يذوب شويه باش نحلو من بعضه وحطيت كويس صغير وهذا ما كانوا شعلت لها الطيب. قلت لكم البنات تبخلوش عليا بالجام وكثروا لي تعليقات حبيباتي لو كان نقطة في كل تعليق نتمنى كل واحدة فيكم تدير لي على الأقل 10 تعليقات ولا حتى أكثر البنات هكا باش تدعموني وتدعموا فيديوهاتي يطلعوا تدعموا قنواتي يطلعوا شوية يا البنات والله راني تعب بزاف مي الله غالب السينيال والغياب تاعي اللي دام مدة شهر البنات تقريبا نهار كنت مريضة بزاف يا أخي قلت لكم على بها القنوات طاح وزادوا كملوا عليا بالسينيال ربي يكمل عليكم إن شاء الله يا ربي يجيب لكم فشت الهوا وتنساوني هذا ما نقول حسبي الله ونعم الوكيل. والله ماني حابة نهدر في الموضوع هذا السينيال قسما بالله يا البنات ماني حابة نهدر فيه خاطر تعرفوني أنني نقلق والله ماني حابة المهم لا علينا. البنات أنا قرصت الكسرة تاعي المهم اني معولة عليكم حبيباتي متابعاتي اللي حبوني بزاف على بالي ما راحش تدخلوني وراح توقفوا معايا كيما العاده كيما عودتوني تمنى تطلعوا لي الفيديوهات كامل بالتعليق وبلي جام سيرتو كيما تدخلوا البنات جام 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 ما تنسبش الجام. شوفوا البنات الكسره كيفاه جات تهبل مالقري صبعي يوجع فيا بصح والله عجنتها يعني وعطيت لها حقها جات هايله يا البنات جات حمراء ومقرمشه ما شاء الله
وهنا البطاطا تاعي طابت نشفت، تحبوا تخليو فيها شويه لاصوص، تحبوا تخليوها تنشف. انا تاعي هنا نشفت قريب تحرقت، هي ما تحرقتش بصح قريب تحرقت. تعرفوني كل مصداقيه وتلقائيه. ما نخبي عليكم والو اختي. هذه هي الحياة الحقيقية، هذه الحياة الواقعية، ما نكذبش عليك. أنا هذيك تاع تزوق قبل ما تصور ودرج الحاجة اللي مش مليحة وري غير المليحة، ونظفي الدار من بعد لعبيها تسيقي وديري هذيك الرغوة نظيفة. والدار ديما مرتبة، لا دار عادية كما أي بيت جزائري، مرة تكون مروية، مرة تكون مفروزة، مرة تكون نظيفة، مرة تكون مخلطة. هذه هي. مرة تغلط يجيك الماكلة مالحة، ومرة تجيك مسوسة شوية، ومرة هاي شفتوها البنات لصقت لي شوية من تحت. المهم بس حاجات معسلة وبنينة، دوك تشوفوها كي نحطها في صحن. المهم هذه هي الحياة الواقعية، أنا ما عنديش الكذب والترافيك والبوليتيك. نحبكم ياسر ونموت عليكم، وإذا كنتوا تحبوني ولا أول مرة تشوفوني وعجبتكم كثروا لي التعاليق وديروا جنب، بارطاجيو لا فيديو تاعي واشتركوا في كامل قنواتي تحت هذا الفيديو. نحبكم بزاف ونموت عليكم يا أغلى ناس يا أغلى متابعات. سلام.